مرحبا بكم أصدقائي في الحلقة الرابعة عشر لمسلسلنا الرمضاني الجميل مسلسل عشت معه. الكل يتساءل علاش فاطمة قطعت الورقة وخباتها على ماريا بالرغم من أنها هي اللي جابتها وهي اللي كتعاونها باش توصل لولدها. غادي نعرفوا أصدقائي علاش سعيد مشى خدم مع الزبير. المهم أصدقائي كان هناك مجموعة من التسربات وتوقعات، خليكم معايا. نبداو على بركة الله، غادي نبداو بسعيد. سعيد أخوتي اللي دخل يخدم مع الزبير بطريقة ذكية، وذلك لأنه ما قدر يعرف حتى شي حاجة من ورا المدام ديالو. هو جاي من البوليس وعارف بأن ديك المجموع، وعارف بأن مرتو كتخدم في تجارة الأطفال، ولكن ما عرفش التفاصيل وما عرفش الرؤوس الكبيرة. غادي يبدا يبحث من ورا المرا ديالو وغادي ياخد ليها النمرة ديال البنت اللي كتهدد بشرى. غادي يمشي يتلاقى معاها وغادي يقول ليها بالعاني تلقاي من بنتي من مرتي تفرقع عليها، راها ما سرقات لكم حتى فلوس نهائيا. هي غادي تقول ليه مرتك راها كتشفر وليدات صغار وكتبيعهم ماشي كتشفر الفلوس. هنايا كيدير راسو مصدوم وكيمشي عند بشرى وكيتواجه معاها. هنا فين بشرى كتأكد ليه وكتعترف بعظمة لسانها وكتقول ليه انايا كنبيع الوليدات الصغارين. شنو الفرق بيني وبيننا وبين الخيرية كدير لهم الأوراق وحنايا بلا أوراق، حنايا كنعطيهم عائلات مؤمنة. وهنايا سعيد غيدير راسو باع السلعة وغادي يجيب الفلوس كاملين للزبير باش يبقى خدام معاه وباش يقدر يطيح الرؤوس الكبيرة أصدقائي. بالنسبة لفاطمة قطعت الورقة وخباتها لأنني أنا كنظن هي الأم ديال دريس، لأن دريس كبر في هذيك الحومة وفاطمة وقعوا ليها مشاكل باقي غادي نعرفوهم أصدقائي، باقي غادي يديروا لنا فلاش باك ديالهم غادي نعرفوهم. وقعوا ليها مشاكل وتخلات على ولدها واخا أنه كبر بين عينيها، وفي الأخير ولا كيتحكم في جميع الوليدات اللي كان كيتحكم فيهم هو يا صغير. وهي قطعت هذيك الورقة باش ماريا ما تبلغش البوليس، باش ماريا إلا بلغت البوليس ولدها ما يمشيش فيها. ماريا من بعد أصدقائي فاش غتمشي المقاطعة ما غادي توصل حتى شي نتيجة، ما غادي تعرف ولدها شكون هو هي بالضبط. وغادي تعيق بأن ورقة مقطعة من الكتاب، غادي ترجع وغادي تبقى تقلب في البيت ديال فاطمة وغادي تصدم ملي غادي تشوف هذيك الورقة مقطعة. هنايا أصدقائي ما كتبقى تقول لفاطمة حتى شي حاجة مهمة نهائيًا، وكتبقى تفكر علاش فاطمة بغات تعاونها بالضبط وعلاش قطعت هاد الورقة. المهم كتستمر في البحث ديالها والمفاجأة أنها كتعرف بأن ولدها الحقيقي هو الطفل سعيد اللي مربياه شامة. هنايا كتصدم بزاف وكتبغي تاخدو وتهرب ولكن ما كتقدرش أصدقائي. وغادي نشوفوا كذلك بأن فاطمة هي اللي غادي تعترف لها بأنه فعلا سعيد ولد شامة هو ولد